احنا قلنا ما نتغدى، وصلنا من بيج اكل عراقي، ورق عنب. هذا انت ماكل ورق عنب قبل؟ ورق عنب، grape leaves. ماكله؟ ماكله. Wow. ورق عنب هاي اطيب شيء يصير. هاي البوتيتايه، شو نقول؟ بسم الله. بسم الله. Wow، فراح نبدا نجرب، بس اريد رايك بكل صراحه، ها. Hello. بسم الله. شكرا. طيب. ويا الرمان، اوه، طبعا حامضه والاستواء مالتها كلش يعني مستوية على الاخر، ولها قطع مال بوتيتا. طيبة كلش. أطفال كوريين هم يحبون بيتزا. اي. Do you want pizza? This is called mini pizza. Good. How is it? 10 out of 10. وتوصيل عندهم لكل بغداد مثل ما قلنا لكم. About hard كمان. طعم wow. ايه، هذا أكل بيت. بسم الله، wow. Wow، هذا يكون. شنو اسمها؟ اسمها فطاير. Spicy بي فلفل، طيب. اكيد انصحكم لا تترددون لحظة انه تطلبون هذا fly. اكل معمول بطريقة حلوة وبسيطه. الكليتشه تمر وحلقوم، اكو بسمسم يمكن. هاي باللب غراش كلش طيبه، مميز بيها العجينة مالتها هشه، يعني طرية تصير. هاي الارقام مالتهم مال توصيل، تريدون تحجزون قبلها بيوم لازم. توصيل عندهم الكل بغداد. يلا شباب، يلا نطلع ويانا بالفيديو، طلبوا هسه. من شجرة الزيتون. ووو.